بغداد عيني، بغداد قلبي، بغداد نفر واحد طالع. بغداد تعال وياي حجي بغداد، نفر واحد طالع هسه بالصدر. بغداد تبريد. تعال وياي حجي بغداد، نص نفر وطالع. تعال يلا بغداد وياي، تعال تعال بالصدر. عوفك مني حجي، هاي كلاوات. نص نفر شنو؟ نص نفر كباب. تعال وياي تبريده، خليك تجرش. نفر واحد بالصدر وطالع. يلا حجي توكل، خلينا نطلع. يعني بس اصل اني ونطلع، لان ما جاي اشوف ولا نفر بالسيارة. والصراحة انا مر علي هاي هواي الشغلات بالجراج، نفر واحد وبعدين ساعة وما تطلع. اها، لا لا، مو هم راحوا يتغدون ويجون. تصعد يا حج، اصعد، والله كريم. واذا تريد انطيني كروته واني اطلع بيك صاروخ. تعال وياي حجي، اعطيني 25 واني طالع بيك. عندي عائلة اخذهم منك ونروح سوية. انت اخذ الصدر وهم ياخذون الحوض الورا. تعال وياي حجي، ترى الاخ هنا فارغ وكل شي ماكو. ولك اني فارغ؟ ايا فارغ يا ابن الفارغ. حجي لا تروح وياه، هذا سيارته استوى مجفتها كل ساعة عطلات. تعال وياي، انطيني كروته اوصلك للباب. اني رايح بشغلة مستعجلة واريد تبريد من الجراج للجراج، واني انطيك كروتك كاملة. ايش قد كروتها؟ تخبيطتها 85,000، سويها 100 واوصلك لبابكم وين ما تريد. اني انطيك 100، ما عندي مشكلة، بس اني مستعجل وعندي شغل، ما اريد وقفات هواية بالشارع، واريد التبريد الشغلة من الجراج لحد ما توصلني للبيت. متفقين لو ما متفقين؟ حضر لك الحاف حجي، والتبريد من لحد ما اوصلك للباب. وقفات ايش عندي؟ بنزين ومفول. يلا دخل توكل، اطلع حجي يلا. يا الله، توكلنا على الله. يلا عيني مشينا يلا. تعال حجي اخذك وياي، تعال. اصلا تبريده يبوخ. تعال وياي، اخذك ب85. تعال وياي. ولك انت ليش ما تستحي؟ اوه، مو الرجال صعد وياي، بعد لا تلح. لا لا، توكلنا بعد ويا الاخ. يلا عيني افتح لي الباب يلا. خرب حظي، هذا اظن مخرز استوى اجي وقبط، واني صار لي يومين بالجراج كل شي ماكو. لا والحظي والله ابيعها واخذ التوك توك اشرفني. سايقنا شغل التبريد، ترى حارة. هسه يا حجي دنطينا مجال، خل نكضي الشارع العام. شو القضية؟ يعني مو قلت لك من الجراج يا عيني؟ هسه ما صار شي، بس خل نلزم الشارع العام وتمشي شوية السيارة معدل، وعساك على تبريد. ابني كتلنا الحرش وقت الشغل التبريد، الله يخليك. حاجي دنطينا مجال، خل نمشي معدل، الله يخليك. شو القضية ما تقول لي؟ ايه يا ابني، انت مو قلت بس الزم الطريق الرئيسي؟ هسه احنا بنص الطريق وانت ما مشغل، وحضر لك الحاف. الحكي مالتك هذا وين صار؟ هلا حمودي. ها بشر، قبطت بعدك؟ اها، يعني هسه طلعت. دي يلا دي يلا، اني راح امشي slowly، وانت الحقني حتى نلتقي بالمطعم ونسولف. اي اقول لك علوكي قبط بعدي. اها. لا لا لا، مو وين مجنص يا معود؟ الحجي كله راس الطريق كله. دي يلا يلا، هم نفسك، ضبها ضبها، واني راح امشي براحتي على ما توصل لي. اي يلا يلا يا معود، نلتقي بالمطعم ونسولف علي. اي بعدين انا اشرح لك السالفه كلها. يلا يلا بتانيك، انا راح امشي على كيف. ابني شنو على كيف؟ اني مستعجل، ولو ما مستعجل كان صعدت لي بباص وادفع ربع الكروه مالتك. على اي اساس تمشي على كيف؟ اني مستعجل، مو بكيفك هذا الحكي. انت لو بوحدك بكيفك، بعدين تلتقي بصاحبك ايش عندكم؟ شنو زفه؟ كل من يمشي بوحده ويوصل بطريقه. وامشي السلامه يا ابني، تتسابقون بيناتكم وهاي الشغلات كلها نعرفها. حجي رحمه لوالديك، ترى صارت مواسخه. ادري شنو انت مشاركني بحلالي؟ خب ما مشاركني بحلالي، انا بكيفي، بعد هم تتحكم بالسرعه مالتي. لا ما مشاركك بحلالك، بس اني صاعد وياك وقلت لك توصلني بسرعه وانت قبلت. بعدين ابني خلنا اقول لك شغله، ترى احنا من نصعد وياكم مو معناها ما عندنا سيارات. اني عندي سياره بقد سعر سيارتك 4 مرات، لكن احنا ما نعرف الطريق وانتم طريقكم وحافظينه. لكن هذا مو معناها تمشي براحتك. بما انه صاعد وياك انا ومتفق وياك تبريد وتوصلني بسرعه، هاي كلها تلتزم بيها. والا فلوسك حرام والله ما يبارك بيهن. حرام حرام شنو؟ شو مسوي بايك هو ما بايك؟ اي نعم بايق، بايقني حقي. انت لو قايل لي بالجراج اني ما راح اشغل تبريد وراح امشي على كيف عمود تاني حمودي ما اعرف منو، كان اني ما صعدت وياك من البداية. بس انتم بس تحركون من الجراج تنسون كل اتفاقاتكم، وبعد العملة حرام ما يصير هيج. نعم الله عليك، هسه سويتني حرامي. دروحوا على الباقة والبيت وقعدوكم على الرنقات، لو هذولاك ما تجيبون طاريهم الا انت واحد من عندهم احتمال. هسه دخلتني بالسياسة وسويتني واحد منهم. بس خلنا اقول لك شغله، اذا كثرت الحرامية مو معناها الحرام صار حلال، الحرام حرام واليوم القيامة وما لك شغل بيهم. المهم انت احفظ نفسك وخلي لقمتك حلال حتى الله يبارك بيك ويبارك بعيالك. ما لك شغل بالحراميه ذولاك اللي تحكي عنهم. المهم انت التزم ومشي شغلك صحيح والتزم باتفاقاتك ويا الناس حتى الله يبارك بيك يا ابني. اوه انقذني لا تحسدني ايوب، شي خلص الكروه التعبانة هاي. عمي هذا التبريد وراح امشي 200 بس خلصني الله يخليك حجي.